السلام عليكم. بتحس بألم وتنميل في الصباع الصغير والصباع اللي جنبه. ألم بيزيد مع الوقت لدرجة ان احيانا ما بتقدرش تتني ايديك. الوضع زايد ان المعصم ذات نفسه او الريست مش عارف تتحكم فيه. الألم ذات نفسه بدأ يزيد في الساعد من الداخل. هكلمك النهاردة ان شاء الله عن افضل تمارين لعلاج المشكلة دي بشكل كبير. تعرف كل ده ان شاء الله النهارده على مدار الحلقه. معاك دكتور احمد الشامي، دكتور علاج طبيعي. ولو انت اول مره تشوفنا ما تنساش تعمل لايك. نفس الكلام اللي بقوله لك كل مره، اللايك هو مثابه شكرا اللي انت بتقدمها لي. مبدئيا لازم تعرف ان المشكله او ان العصب اللي بيسبب المشكله دي هو الالنر نيرف. الالنر نيرف او العصب الزندي هو العصب من 3 اعصاب موجودين في الايد. واحد في النص اوسط اسمه ميديان، لما بيتزنق بيعمل حاجه اسمها كاربال تانيل سيندروم. كنا عملنا 3 حلقات وسلسله عن مشكله الموضوع ده وانه ازاي بيسبب الم في نص الايد وخلافه. هسيبها لك في الاي هنا او هنا تحت في صندوق الوصف برضو تقدر ترجع لها. ده العصب الاوسط. في عصب ناحيه بره مش هنتكلم عنه، وفي عصب من الداخل اسمه الالنر اللي بيعمل لي تنميل في الصباع الصغير والصباع اللي جنبه. العصب ده لما بيبدا يتزنق في المنطقه دي من الكوع اللي بيكون اسمها كيوبيتال. نفق بيعدي منه عصب، فلو حصل اختناق ليه تبدا تسبب لي الاعراض، وهي الم في الجزء الداخلي من الساعد، تنميل في الصباع الصغير والصباع اللي جنبه، واحيانا بيوصل لضمور في العضلات. طيب جميل، لازم انبهك لنقطه او تاخد بالك من نقطه، وهي ان مش دايما العصب بيكون مخنوق في الكيوبيتال او في المنطقه دي. احيانا بيحصل العكس، وهي ان في تنل او معديه ماسكه الاوتار وماسكه العصب معاهم، لو زنقت تعمل لي الاعراض دي. ولكن في بعض الاحيان المعديه دي بتكون فضفاضه سايبه شويه، فالعصب بيتحرك اكتر من اللازم فيعمل لي اعراض مشابهه. طبعا لازم نميز دي ايه ودي ايه. طيب جميل، ايه بقى اسباب المشكله؟ اولا تقلص في المسافه اللي بيمر منها العصب، او تورم في العصب نفسه، او استخدام الكوع باستمرار، او كسر في العظام. يعني في كسر حصل في العظم ولكنه كان قريب من العصب الزندي او الالنر نيرف فعمل لي المشكله دي، او اصابه متكرره في الكوع، اصابه قديمه مثلا حصلت قبل كده. طيب جميل، قلنا الاعراض وقلنا الاسباب. ايه بقى العلاج؟ عادة أول نقطة للعلاج إحنا مش بنلجأ للعملية، بنبدأ بمسكنات ألم أو مضاد للالتهابات. لو الموضوع زاد شوية بنبدأ أحيانا نحقن كورتيزون في مكان العصب لتخفيف الألم. طبعا مش علاج كلي، لازم نتبعه بعلاج طبيعي علشان نوصل لأعلى نتائج. طيب قلنا أول خطوة للعلاج. إيه بقى التمارين اللي أنا أقدر أعملها وإمتى بلجأ للجراحة؟ خلي الجراحة في النقطة الأخيرة. خلينا نبدأ الأول بالتمارين. التمرين الاول وهي علامه الاوكي، انك بتحط الصباع الكبير في وش الصباع اللي جنبه بالشكل ده، وتبدا انت ماسك كويس اهو، تبدا تنزل ايديك للاخر وتطلع، تنزل وتطلع، تنزل وتطلع، او تخرج لبره وتنزل تفرد، تخرج لبره وتنزل، تخرج وتنزل، تخرج وتنزل، تخرج وتنزل. هتبدأ تحس بتنميل في الصباع الصغير والصباع اللي جنبه. ولازم هنا نركز على نقطة مهمة جدا، وهي انك بتعمل التمرين ده 10 مرات بس في اليوم الواحد، ما بتكرروش اكتر من كده، لان احنا بنعمل نيرف جلايد او بنحرك العصب. فاكتر من كده ممكن تعمل له اريتيشن او تعمل له تهيج زي ما بيقولوا، فيبدأ يسبب لي ألم اكتر. فاحنا بنعمله 10 مرات بس في اليوم. التمرين التاني وهو عبارة على انك بتعمل اوكي، مش الاوكي دي، لا الاوكي وسهم وايديك او صباعك الكبير باصص لفوق بالشكل ده، وبتبدأ من تحت وتطلع لفوق وتعد 2 3 4 5 6 7 8 9 10. بتعمله 10 مرات في اليوم، ولكنه لمدة مرتين. 10 مرات في المجموعة، مرتين في اليوم. التمرين الثالث وهو عبارة على انك بتفتح ايديك للاخر بعد ما تكون قافلها، وبنعمل الموضوع 10 مرات. 3 4 5 6 7 8 9 10. سهل، ايديا متنية او الكوع متني، قدرت تعمله بسهولة. بتبدأ تفتح ايديك شوية وتعمل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. تعمل الموضوع ده مرتين في اليوم. التمرين الرابع هو تمرين استطالة للريست فليكسور او للعضلات اللي من الامام هنا. الفكرة كلها انك بتفرد ايديك على قد ما تقدر، وبايدك التانية بتشد عليك. واهم حاجة في التمرين ان بنسبة 30 ثانية.
اقل من 30 ثانيه الاسترتش مش هيكون فعال ومش هيجيب نتيجه. بنعمل الموضوع ده 30 ثانيه من 3 ل 5 مرات في اليوم. لا بقى سهل، والريست او الاسترتش بقى سهل، نصعبه شويه عن طريق ان انا بفرد ايدي. بعد ما كانت متنيه بفردها، يبقى انا الاسهل مقفوله وبعدين بصعبها ان انا بفتح واشد. 30 ثانيه برضو من 3 ل 5 مرات في اليوم. عاوزك تركز قوي وانا بعمل التمرين ده، لان التمرين اللي جاي هيكون مختلف شويه، يعني المره دي الاصعب هو اللي مفتوح. نركز بس في النقطه دي عشان بعد كده كل تمرين بيختلف. التمرين الخامس هو تمرين استطالة للريست اكستنسور او للعضلات اللي ورا دي. بنبدأ التمرين بالشكل ده ونشد. واخد بالك ان انا بادئ وايديا مفرودة مش متنية، وبادئ ان المقبض او الريست او قبضة ايدي ذات نفسها مفتوحة مش قافل، انا فاتح. وبنشد 30 ثانية وبنعمل الموضوع من 3 ل 5 مرات في اليوم. عملته وبقى سهل بتصعبه، ودي هتكون اصعب عن طريق ان انا بقفل ايديا واشد لتحت. طبعا الشد اكتر بكتير من المرة اللي فاتت بنسبة 30 ثانية. بنعمل الموضوع ده من 3 ل 5 مرات في اليوم. التمرين السادس والاخير هو عبارة على انه من حركة لحركة، من ايديا مفرودة لايديا متنية، من مفرودة لمتنية، من مفرودة لمتنية، ولكن من مفرودة بعمل حركة علشان اروح اغيرها في المتنية. ببدأ من تحت، ايدي معمولة كده وبص كده، ايدي في الطبيعي بصة لتحت وبصة لفوق، انا بخليها بصة لتحت، ولكني لما اجي اعملها اعكسها هتبقى بصة لفوق. فمن وهي بصة لفوق لفوق وافتح، وهكذا. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ودي زيها زي التمرين الاول بالظبط، ما بكترش عن 10 مرات في اليوم كله علشان ما يبداش يحصل لي اريتيشن في العصب او النيرف ويبدا يظهر لي مشاكل تانية. فلازم تاخد بالك انك بتعمله 10 مرات في اليوم الواحد. في حالة بقى فشل العلاج الطبيعي وانك خدت ادوية ومسكنات وعملت كل حاجة ومفيش تحسن، ساعتها بنبدأ نلجأ للجراحة او لجراحة تسليك الاوتار، وانك بتسلك العصب ذات نفسه. احنا قلنا المنطقة اتخنقت فانا ببعد عن بعضه علشان ادي فرصة للعصب يكون مرتاح في حركته. دي جراحة بنلجأ لها في حالة فشل كل الكلام ده. الجراحة مش هي الخيار الاول، واحيانا بنأجلها كتير لان النتائج كويسة. بالاضافة انك لازم تاخد بالك ان هنا زي ما بقول دايما مش فيصل لعلاج. احنا هنا مش بنعالج بشكل كلي، احنا بنقول لك بس ان اعراض ناتجه من كذا. ممكن يكون الموضوع ناتج من الفقرات العنقيه ذات نفسها، فتكون بتشتكي من الفقرات وحاسس فيها بالم وهي المسببه للموضوع ده، فتعمل تمارين هنا وهنا وتشتغل ومفيش تحسن، لان المشكله جايه من الفقرات ذات نفسها مش جايه من الكيوبيتال او من المنطقه دي، او مش مزنوق في حته تانية او في كسر او في اي حاجه تانية. فلازم تشخص نفسك صح، مش فيديو على اليوتيوب مثلا، لا انت بتروح عياده وتعرف ايه اسباب المشكله وبالتبعيه تعمل التمارين دي. نهاية لو وصلت لحد هنا متنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس عشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. كان معاك دكتور احمد الشامي، دكتور علاج طبيعي اخصائي التغذيه العلاجيه. متنساش تتابعني على الانستجرام